السلام عليكم. Hello and welcome to unboxing the new Apple Pencil 2. أهلا وسهلا بكم. هذا قلم أبل بنسل الجديد رقم 2. This is Apple Pencil 2. This Apple Pencil comes for iPad Pro 11-inch, iPad Pro 12.9-inch, third generation. It is not suitable for the first and second generation. هذا القلم بيجي للآيباد رقم 3. بده يكون آيباد برو رقم 3 مشان تاخد الميزات تبعه مشان نوصل معه. هاي العلبة تبعيته، علبة ظريفة صغيرة خفيفة ما كتير قوية. خلينا نفتح القلم ونشوف شو في داخل العلبة. In this videos we don't go inside very much specification or something. We just show what you are going to find inside the box. بهاي الفيديوهات نحن بس بنحكي عن شو رح تلاقي داخل العلبة، ما عم نحكي عن المواصفات. في كتير مواقع بتحكي عن المواصفات، نحن هون بنعلمك إذا أنت اشتريت هاي العلبة شو رح تلاقي داخلها مشان ما تتفاجأ. This is the box. Here we go. Here we find this. User manuals, nothing else. And here's the This is the pencil. هاي القلم. بنلاحظ انه العلبة ما فيها كابل شحن، ما فيها اي غرض اخر غير القلم. حتى القلم رقم 1 بيجي معه سنتين، هذا جاي معه فقط السني الوحيد اللي جاي معه. This box doesn't have anything for charging. ليش؟ لانه هذا القلم بينشحن اوتوماتيك وايرلس من الايباد. بنلاحظ هون في حرف مشطوف، هذا اللي راح نحطه على الايباد مشان ينشحن. اذا هذا كل شيء داخل العلبة. only the Apple Pencil and the user manual. هاي الايباد اللي عندنا هون هو 12.9 برو. بنحط القلم عليه، بنلاحظ انه صار مثل ماجنت عم يمشي. اول ما بنحطه بنلاحظ انه اعطانا هون اشارة انه القلم صار موصول. تشيله راحت، نرجعه رجعت الاشارة القلم موجود مشحون. ويلكم تو ابل بنسل. عم يقول لك كونتينيو، فورا تم الوصل ضم. طبعا لازم لما بنوصل نكون البلوتوث مشغلينه اون مشان ابل بنسل نشوفه ويصير كونكتد. اوتوماتيك بيعمل كونكت. هذا الايباد 12.9 برو وهذا الابل بنسل. الابل بنسل هلا عم يشحن. بنشوف اذا بدنا نشتغل بالبنسل. هاي مثلا نوتس، نكتب نيو نوت. هاي البنسل نعمل الخطوط، نختار اللون، نختار سماكة الخط، وممكن نختار هاي للمحي. شوفوا صار الخط احمر. ومن هذا الزر هون في عنا ديسكونكت ابل بنسل. اذا بدنا نعمل ديسكونكت منه
ممكن نكتب اللي بدنا اياه. هاي مثلا هيك hello. نختار اللون. وإذا بدنا نعمل محاي، هاي المحاي نمحي اللي كتبنا. ممكن نختار الرش، وهون بنختار كمان الألوان من هذا كل شيء عنا على الأب البنسل. وبنلاحظ إنه هو ماسك بنحطه هون ماسك بطريقة قوية. الماجنت تبعه قوي. إذا مثلا حاولنا نوقعه ما بيوقع، نقلب هيك ما بيوقع، ماسك بشكل قوي بحيث نقدر شلون من حركناه نعمل هيك. بنكون خلصنا أب البنسل. شكرا لكم. لا تنسوا الاشتراك عنا بالقناة و لايك وشير. Don't forget to like and share please and subscribe if you were not. Thank you. مع السلامة.